عسلامة مرحبا بكم الناس اللي تتبعوا ديما لاجونس ليدرز ايموبيلي وتحبوا لي زوبورتونيتي. اليوم جبنا لكم فيلا مزيانه برشا موجوده في سليمان بلاج، ما تبعدش برشا على البحر، كبيره بالكدا. سوبرفيسي توتال نلقاوها 490 متر كاري، الباتي 280 متر كاري، ابري بور دو فواتور، جنينه مزيانه برشا كيما تشوفوا كبيره بالكدا. القعداتنا والصيف اللي جاينا، وعندنا زاده استوديو انديبوندون موجود معنا باش نشوفوه، وتوا باش نخليكم تكتشفوا معايا الفيلا المزيانه. نبداو الفيزيت نتاعنا بان سباسيو salon مزيانه برشا. نلقاو الغوفيتمون غري دون لا ماس كولور غريس، عندنا l'installation نتاع شوفر سنترال والكليماتيزاسيون ودو بيفيتري، دونك الفيو ديريكتومون على جاردان، اكسي زاده لي جاردان مزيانه برشا، الومنيوم اون بلون، ستور الكتريك، والستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير. عندنا ميم لو كوان ديكوراتيف افيك دي نيش لهنايا، كوان تيليفزيون، فما لانستالاسيون موجوده محليها بالحق. نخليكم تشوفوها معايا. مقابل الصالون اللي شفناها فما كوان سيجور انديبوندونت. الكوان تاعنا نلقاوها دو ستيل تراديسيونيل حلوه برشا، 3 فينيتر مزيانين زاده الومنيوم بلون، ولا دونك لورينتاسيون شرقي حلوه برشا. عندنا سيكوريتي فير فورجي، ستاف نتاعنا بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير. لي سبوت نتاعنا فيهم 3 مود ديكليراج، ونلقاو زاده الغوفيتمون نتاعنا غري دون لا ماس كولور غريس. كويزين كيما تشوفوا اوفرونت للكون سيجور مزيانه برشا واسعه بالكدا، فيها اللي نستحقوه الكل. عندنا كوان نجمو نعملوه دونك كوان ريبا ولا بور مونجي. عندنا ميم فما فور انكاستري، ميكرو اوند، بلاك ا فو اي اوت، بليزيور زيليمون، سيستيم راباتابل افيك سيكوريتي واسعين بالكدا ويرفعونا بالكدا. الانستالاسيون زاده كيف تاع الماشين ا لافي، شوفر سنترال وكليماتيزاسيون موجودين، وبورت فينيتر اون الومنيوم بلون. تعدينا دونك للاكسي للبراني تاع جاردان ولا بري بور فواتور. كويزين واسعه بالكدا مزيانه برشا. عندنا ميم ديكوراسيون تاع ستاف نتاعنا باغ دي سبوت ليد اي كاش لوميير. وهذه الكويزين المشرحه اللي باش تخلينا نتعداو ونشوفوا بقيه الفيلا. كملوا البارتي جور نتاعنا دونك كولوار مزيان، وفيه عندنا دريسينغ هو سباسيو بالكدا بورت كوليسونت. وهكا باش نتعداو للبارتي نوي اللي دونك نبداوها بهول صغير، فيها الانستالاسيون تاع شوفر سنترال موجوده، سيباراسيون اون بوا فرين زاده محليها على الاخر. توا باش نبداو بالشامبر الاولانيه، شامبر كوشي زاده نلقاوها سباسيوس بالكدا مشرها على الاخر بالحق قد ما باش نحكي لكم. دونك شباك كبير بور لايراسيون الومنيوم بلون، سيكوريتي فير فورجي، الفيو على جاردان ديريكتومون. عندنا دونك ليسباس بالكدا وين البروبريتير نجم يحط الحاجات اللي يستحقهم الكل، ميم حتى اسباس دو ترافاي معناها بيرسونيل غاديكا. عندنا دريسينغ زاده في الحيط كيف ستاف نتاعنا بيان ديكوري، ونلقاو الغوفيتمون نتاعنا افي باركي، الاورينتاسيون شرقي، البيت مهويه بالحق محليها على الاخر. الشوفر سنترال زاده موجود والكليماتيزاسيون كيف نتعداو توا للدوزيام شامبر كوشي سباسيوز بالكدا كارلاج في باركي. عندنا دونك الانستالاسيون تاع شوفر سنترال والكليماتيزاسيون موجودين، فينيتر كبيره بور لايراسيون اورينتاسيون تاعها شرقي، ونلقاو ستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير. زاده ميم نلقاو الانستالاسيون تاع التلفزيون موجوده. وعندنا البورت هذه بوا فرين اللي تعدينا دريسينغ روم واسعه زاده بالكدا ستاندينغ تحفون برشا، يافي بليزيور تيروار بور لارونجمون تاعنا حلوه الحق بالحق. فما ميروار زاده كبيره غازيكا، دونك كونسيبسيون حلوه للشامبر كوشي. وتوا باش نتعداو نشوفوا مع بعضنا السالدو اللي نلقاوها جوست اون فاس لو دوزيام شامبر. دونك السالدو نتاعنا نلقاوها زاده سباسيوز بالكدا
فيها فينيتر كبيره بور لايغاسيون، محليها الفازه نتاع البيير ايفي بيير في الحيوط وكل. عندنا ميم كابين دو دوش الايطاليان وستاف بيان ديكوري، ان فاسك بلون روبيني دونك سانيتير انكاستري باهي على الاخر. الغوفيتمون نتاعنا زاد غري دون لا ماس كولور غريز، فما ميم لانستالاسيون تاع شوفاج سنترال، دونك بالحق ما ناقصها حتى شيء بيان يغي مشرها على الاخر. نكملوا الفيزيت نتاعنا باستوديو لانديبوندون اللي حكيت لكم عليه. دونك من الاول استوديو نتاعنا نلقاوه واسع بالكدا، فما كوان شامبر كوشي وميم كوان سيجور هذيكا، بلاكار في الحيط على كبر الحيط يرفعنا بالكدا. ستاف نتاعنا بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير ريفيتمون، دونك نلقاوه ايفي باركي. وعندنا دونك الانستالاسيون تاع الكليماتيزاسيون بري انستالي. السال دو زيدا نلقاوها واسعه بالكدا. كيف بالنسبه للفايونس فما عندنا هكا نيونس ولا ليفي باركي حاجه هكا ديكوراسيون. الكارلاج غري دون لا ماس كولور بيج. كابين دوش الايطاليان زيدا ما حلوه برشا. وعندنا فينيتر بور لايغاسيون، خليت السال دو بان اليوم ايغي بالكدا. بليزيور زيليمون، فاسك بلون، ميغوار، ايتاجير، ما ناقصها حتى شيء. الفيزيت نتاعنا لليوم وفات، لكن الجديد نتاعنا ما يوفاش. دونك نحب نفكركم ان الفيلا موجوده في سليمان بلاج، مش بعيده على البحر. نلقاو امبلاسمون مزيان برشا، ودونك لي نوفيلمون كونسترويت، كل شيء فيها مزيان. ستاندينغ تحفون، سوبرفيسي توتال نلقاوها 490 متر كاري، والباتي نلقاوها 280 متر كاري. كارلاج نلقاوه في باركي وغري دون لا ماس كولور غريز. الانستالاسيون تاع شوفاج سنترال والكليماتيزاسيون موجودين. لي سبوت ليد فيهم 3 مود ديكليراج حلوين برشا. جاردان كبيره فيها قاعده، دونك فيها لا توش تراديسيونيل بالحق محلاها. ابري بور دو فواتور وستوديو، دونك مع هذا الكل استوديو لانديبوندون اللي ريتوه. هذا كل تلقاوها بسوم مزيان برشا. تبعونا، تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، ليدرز ايموبيليي. ومعنا نحن انت باش تكون لو بروبريتير.